إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة. طبعا غيرنا البواجي هذه هي. وهذا عندك الآن البوابة، لاحظ ما شاء الله تبارك الله تحتاج إلى التصوير. طبعا ما راح انزلها لأنه والله ما عاد في وقت، وحالتي حالة والمقاطعة مكثرة يا مكررة، لكن لاحظ شوف تشكي الحال. وهذا حساس الإرماس قبل التنظيف. وهذا الحين بعد التنظيف. بسم الله ما شاء الله. وهذا حساس الإرماس أو حساس الهواء بعد التنظيف. طبعا الرجال ما شاء الله تبارك الله متعاون معي وما قصر، والله يعطيه العافية. جاب لي البواجي وقال لي البواجي ممكن يكون فيها مشكلة، راح أرجعها للشركة. لكن أنا قبل لا أحكم على البواجي، لأن إحنا اللي عندنا الأسلاك ما غيرناها، فراح أبدل بين الأسلاك وأشغل. تغيرت المشكلة معناته السلك، ما تغيرت راح أغير البواجي عشان أتأكد من سبب المشكلة. إذا كان فعلا من نفس البواجي غيرناها ونرجعها على الشركة. طبعا هذا 5 7 3 1. فالحين ببدل 1 بدل 5 أسلاك بس الآن. طبعا للأمانة ما راح يبين معنا في الوقوف، أخذ فيها مشوار. طبعا فيه سرندلات فيها مسفاير خفيف متنقلة، بس كان الأبرز كان 5 يعطيني إذا جيت هدي وأدعس بنزين مع الاستخدام مع الممشى يعطيني مسفاير أكثر. فالحين راح أخذ فيها مشوار وأجرب، لأنه مع التجربة مع الممشى راح يبين أكثر. إذا هديت ودعست بنزين راح تشعر فيه زي التقطيعة أو حتى فيه السحبية. لاحظوا باقي عندي نفس 5. الآن سيارة على وضع الطبيعي، بس مجرد لما أدعس بنزين شوي الآن لاحظوا تقطع وزيد. كل ما دعست بنزين شوي تقطع. شوف الآن هديت ويشتغل معي نظام ال4 سلندل، يعني على وضع الطبيعي. لما تدعس بنزين شوي الآن لاحظوا تقطع، يعني باقي موجود في تقطيع واضحة في 5. لاحظوا الآن يعني نفس الشيء موجود، معناتها الأرجح مشكلة بواجي. طبعا أنا عندي اشتغل على 4 سلندل، لاحظوا يعني على الوضع الهادي، بس أدعس بنزين الآن لاحظوا طبعا هذا 2 مسفاير في 6 ومتنقل في كل مرة في سلندر. هذا ما له علاقة، هذا لأنه الآن أدعس بنزين يروح لاحظوا. لكن مشكلة التقطيع الكهربائية، في فرق بين تقطيع ضعف بنزين والفرق في تقطيع له ضعف كهرباء. ضعف البنزين مجرد ما تدعس بنزين يختفي، هذا للأسف كل ما دعست بنزين أحيانا تزيد التقطيعة. لاحظوا الآن هذا ضعف كهرباء، اللي قبل شوي كان ضعف بنزين. لاحظوا هذا 5 باقي موجود. لكن الآن أي مسفاير ظهر لي في غير 5 أدعس بنزين يختفي، هذا مثلا ضعف بنزين. لاحظ هذا تقطيعة كهرباء. طبعا هذا 5 وهذا رقم 1. للأسف طلعت المشكلة مو هي في البواجي، أتوقع الله أعلم عشان ما أظلم ذمتي يمكن أنكسر علي أثناء الشد. حين لما تكون تشد والمفتاح مايل في جهة ممكن يضرب معك السيراميك اللي هنا. فلاحظوا ايش عندي كسر
في السيراميك حقة البواجي، فعشان كده تطلع كهرباء. يعني المشكلة طلعت من البواجي، ولكن ما هو عيب في البواجي، إنما عيب ممكن في التركيب. ممكن أنا أنكسر علي، بل أجزم ممكن انكسر علي أنا، فعشان كده ما راح أتحملها إن شاء الله قطع غيار. راح أنا الآن جبت بواجي جديدة من عنده وراح أدفع قيمتها. يعني الإشكالية كان في البواجي رقم 5 يسرب هواء بسبب كهرباء، بسبب إنه الكسر في السيراميك، والسبب خطأ ممكن مني أنا من الشد أو أثناء الشد. وهذا الجديد. طبعا لاحظوا حتى فيه 7 بيروح وتنقل كل مرة في مكان. هذه موجود من أول. لاحظوا الآن 2 هذا موجود من أول، وذكرت إنها تروح الآن مع دعسة البنزين. لاحظوا دعسة البنزين شوي خفيف يروح وتنقل كل مرة في مكان. هذا 5 دعسة بنزين يختفي. هذا الآن 4 دعسة بنزين يروح. لاحظوا يعني مشكلة المسفاير المتنقل هذا، يعني ما هي مشكلة في البواج ولا في الأسلاك، لأنه أساسا احنا من قبل لا نغير موجود هذا المسفاير المتنقل، ولكن حتى تيجي عندي لفظة هنا بسيطة، ولكن ما هي دائما تيجي تروح، والسبب انه اذا صار عندي مسفاير في بعض السرندلات المتنقل، هذه ممكن تكون مشكلة ضعف بنزين، او برضو ممكن ضعف توليد الشرارة حقت اللي هو حساس الكرنك، حساس الكرنك. بس للأسف يعني مو دائما، تيجي في بعض الفترات وبعض الأحيان. لاحظوا الآن سيارة صافية، لكن ما كان زي 5 يوم كان مكسور فيها البواجي. ما شاء الله السيارة اختلفت. ناخذ فيها مشوار ونطبق ما طبقناه سابقا. أي تهريب في أسلاك البواجي، في الكويلات، في نفس البواجي يعطي نفس الإشكالية، لأنه الذبذبة ما شاء الله حقت الأسلاك البواجي ما هي بسيطة. ما شاء الله الآن عندي السيارة اختلفت، ما عاد فيه تقطيع، ما عاد فيه زي السحبية أو النتعة. لاحظوا ما شاء الله تبارك الله. أدعس أهدي طبيعي جدا. لاحظون على 4 سرندل. أدعس بنزين ما شاء الله تبارك الله ما عاد فيه، فالله يعطيه خيرها ويكفي شرها. يعني سبب التفتفة كان بسبب خطأ من التركيب، وليس من سوء التصنيع أو مشكلة في التصنيع أو في البواجي. هذا للفائدة والتوضيح ولتحديد المشكلة. طبعا هذا المسفاير 2 يروح ويرجع. دعس بنزين الآن شوف اختفي، الآن اختفى طوالي. أي مسفاير يختفي بعد الدعسة هذا معك مشكلة اللي هو مشكلة بنزين وليس كهربائية. لاحظ الآن
المصفاير هذا متنقل كل مرة في مكان. هذه موجودة حتى من قبل ما يجيني صاحب السيارة. ما شاء الله تبارك الله. طبعا هلا الأربعة سلندل السيارة في وضع ما شاء الله تبارك الله. يعطيه خيره ويكفي شره. هذا صلى الله وسلم على سيدنا محمد.